من يفعل هذه الأشياء يا إخواني؟ أنتم تعلمون على من أتحدث على نيت دياز. سوف يكون نزال في الملاكمة بين الأسطورة نيت دياز وبين البطل الواعد جيك بول. كلنا سوف نشاهد هذا النزال، لم يتبقى له سوى أيام قليلة. سوف نناقش في هذا الفيديو من سوف يفوز في هذا النزال. هل هو جيك بول المتخصص في الملاكمة أم بطل UFC السابق نيت دياز الذي تكون قتالاته دارية وعنيفة ودموية بطبيعة الحال؟ سوف نحلل من سيفوز، من سوف يهيمن في هذا النزال، لكن بعد هذا الفاصل. السلام عليكم إخواني من جديد. كلنا ننتظر بفارغ الصبر النزال الذي سوف يجمع بين جيك بول وبطل UFC نيت دياز. نحن نعلم أن جيك بول يقهر أبطال UFC المعتزلين ودائما ينزلهم بالضربة القاضية، لكن البطل نيت دياز لم يسقط بالضربة القاضية قط أو من قبل، وكما وعدهم جيك بول بأنه سوف يكون أول من ينزل نيت دياز بالضربة القاضية في حياته. من سوف يفوز؟ كل شيء سوف نحلله الآن. كلنا نعلم أن نيت دياز متخصص في الجوجيتسو، ملاكمته ملاكمة عنيفة، لذلك سوف وكذلك قوة تحمل نيت دياز كبيرة جدا، لذلك سوف نشاهد نزال من 10 جولات طلبها نيت دياز. كانت في من شروط نيت دياز اللعب مع جيك بول. لماذا؟ لأنه يعلم بأن جيك بول لعب آخر نزال له وقد تأثر جسمه كثيرا، مما أدى إلى خسارته العديد من الأكسجين، مما جعله لم يقدر على إنهاء النزال ضد توني تايسون في آخر نزال، حيث انهزم جيك بول وكان العياء ظاهر على جيك بول. لذلك كان ذكاء من نيت دياز بطلب 10 جولات، لأن نيت دياز كلنا نعلم بأنه يتوفر على قوة تحمل خيالية، حتى ولو كان المقاتلين كما شاهدناه في الماضي، حتى ولو كانوا المقاتلين أقوياء وكانت لهم ضربات قوية، إلا أن نيت دياز يصبح وجهه دمويا ولا يتأثر بتاتا، ولكن يقوم كل جولة بعد جولة يتطور ويصبح أعنف من الجولة الأولى. لذلك كان ذكاء من نيت دياز بطلب 10 جولات. وكذلك جيك بول عندما تأكد أنه خطر كبير، ويعلم بأن نيت دياز يتطور جولة من وراء جولة، أخذ أكبر مدرب في اللياقة البدنية، وأكد على أنه سيكون بأحسن حلة في حياته منذ أن بدأ رياضة الملاكمة ومنذ أن بدأ القتالات التي شاهدناها في الماضي. قال أنه سوف يكون خطير جدا. كلنا نعلم بأن نيت دياز ملاكمته ملاكمة عنيفة، ولكن الملاكمة في القتال المختلط ليست هي الملاكمة الحقيقية والملاكمة المحترفة، بحيث يتوفر عليها جيك بول. كلنا نعلم جيك بول قام بإسقاط تايرون وودلي، قام بإسقاط بين آسكر، قام بإسقاط أندرسون سيلفا، قام بإسقاط العديد من المقاتلين الكبار في UFC والذين هم أحسن من نيت دياز في الملاكمة. نحن نعلم أندرسون سيلفا الأسطورة الذي لديه ستايل محمد علي كلاي، فأنزله، لكن جيك بول أنزله بالضربة القاضية. لذلك أنا أشاهد بأن الكفة تميل لجيك بول، خصوصا أن نيت دياز يذهب إلى تخصص جيك بول ويلعب مع جيك بول في تخصصه. لكن إذا قلنا أن جيك بول ذهب إلى MMA، أضمن لكم يا إخواني أن جيك بول لن يتحمل عذاب نيت دياز، بحيث نيت دياز مقاتل عنيف في الرياضات القتالية المختلطة، خصوصا في القفز. الكل الأبطال الذين يشاهدون نيت دياز ومن المعجبين من نيت دياز
يعرفون قيمة نيد دياز في القفز، يصبح عنيف جدا وتصبح أي قتال من قتالات عنيفة ودموية. وفي الماضي شاهدنا نيد دياز مع كونر ماكغريغور، شاهدنا تلك المباراة الدموية، وأول شخص قام بإلقاء الضرر لكونر ماكغريغور في اليو اف سي هو نيد دياز. لذلك احذروا من هذا المقاتل إذا التقى مع جيك بول في نزال قفز. أضمن لكم أن نيد دياز سوف يفوز عليه، لكن لا يمكن أن أجزم لكم يا إخواني أن نيد دياز سيفوز على جيك بول في الملاكمة، خصوصا كما شاهدنا لا يمكن أن ننقص من قيمة جيك بول. الكل كان لا يثق من جيك بول في الأول، يقول بأنه فقط يوتيوبرز، فقط بطل وهمي، لكن أكد على أنه موهبة، خصوصا بعد أن قام بالقتال ضد بطل متخصص في الملاكمة وهو أخ تايسون فيوري، توني فيوري، وقام لم ينزل بالضربة القاضية، بل قام بمجاراة النزالات حتى ولو أنه لا يتوفر على خبرة عالية أمام مقاتل مثل توني فيوري، فإنه إنجاز أن يلعب على لقب، وكذلك يقوم بتحمل الجولات الكثيرة أمام ملاكم متخصص ويفرض موهبته على بطل ملاكم محترف متخصص وأخ تايسون فيوري. لذلك لا نقص من قيمة جيك بول. وكما شاهدنا في الماضي جيك بول يعرف جيدا أبطال اليو اف سي ويعلم أنهم ضعفاء في الملاكمة، لذلك دائما يستهدف أبطال من منظمة اليو اف سي. لذلك أقول أن الكفة تميل للبطل الواعد واليوتيوبرز المشهور جيك بول. كان هذا فيديو ما قل ودل، أردنا أن نحلل بعض الأشياء، خصوصا نزال مهم من قيمة نيد دياز وجيك بول، نزال مهم يا إخواني، والكل يريد أن يشاهد هذا النزال، لكن نيد دياز يبقى بطل مجنون. أنا دائما أقلده، لماذا؟ لأن شخصية نيد دياز شخصية عنيفة بطبيعة الحال. شكرا يا إخواني، أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو، وسامحونا على الصوت لأنني لست في الاستوديو الخاص بي في المنزل. أقوم بمحاولات، وهمي الوحيد أن أقوم بتنزيل الفيديوهات حتى ولو كان الأمر صعب. شكرا يا إخواني، وإلى اللقاء.